You have too much power, Hazard. أنت قوي جدا. CS La Mancha, Congo, Brazzaville. لا مانشا من الكونغو. Good. جيد جدا. إذن لدينا مباراتنا الثانية، فيتا كلوب أمام فريق برازافيل من الكونغو لا مانشا. من جديد إلى المستوى الأول. Good derby, huh? ديربي جميل أليس كذلك؟ It's going to be نعم، ستكون مباراة مثيرة للاهتمام. Yes, I heard somebody say. نعم، سمعت أحدا يقول بالفرنسية مباراة مثيرة. Ethiopia of St. George. سان جورج الفريق الأثيوبي Ethiopian champions were eliminated by تم إقصاؤه من كامبالا سيتي كلوب في المنافسة الأخرى. إذن سان جورج سينتظر من سيواجهه من المستوى الرابع. سان جورج سيواجه فريق كارا من برازافيل الذي أقصى أسانتي كوتوكو من غانا. إذن سان جورج أمام كارا. لدينا نادي المتبقي في المستوى الأول. الهلال الهلال السوداني كذلك فريق لديه تقاليد كبيرة جدا في المنافسات القارية وأبرز مستويات جيدة جدا خاصة في دوري الأبطال. أنت تتعلم الآلية بسرعة. تكون مباراة جيدة دون أدنى شك. الهلال أمام أكوا يونايتد من نيجيريا، فريق قوي جدا في هذه المنافسة كأس الكونفدرالية. إذن الآن سنمر إلى الوعاء الثاني، أندية المستوى الثاني. سوبر سبورت يونايتد من جنوب أفريقيا. سبورتس يونايتد. إلى أين سنذهب الآن؟ نعم، إلى المستوى الثالث. السكون يخيم والناس متحمسون لمعرفة من سيواجه هذا الفريق. سوبر سبور كلوب. غور ماهيا سوف يواجه سوبر سبور. غور ماهيا من كينيا. هذا الرجل يملك طاقة كبيرة جدا. كلا أنا متوتر فقط. هلال الأبيض. هلال العبيد. الهلال الأبيض. اوكي. العبيد من السودان. شكرا لإبقاء كل شيء نظيف. حازم. من سيواجه هلال العبيد السوداني؟ فريق سونغو أودي سونغو من موزمبيق الذي سيواجه هلال العبيد. تبقى ناديان في المستوى الثاني. لا يزال هناك إنيمبا واتحاد الجزائر. من منهما سيسحب أولا؟ اتحاد الجزائر أولا، المعروف أكثر باسم يوسما، فريق قوي جدا في دوري الأبطال عادة، بخبرة كبيرة جدا الآن كذلك في كأس الكونفدرالية الأفريقية.
الاتحاد الجزائري ينتظر لمواجهة بلاتو يونايتد النيجيري. بلاتو يونايتد